شكو؟ شنو هاي؟ شبي مروان؟ عمو، مروان سوى حادث واخذناه للمستشفى. شنو؟ سوى حادث؟ وين وشوكت؟ عمو، مروان كان يمشي بالشارع وجاب الدراجة ضربه وفلت. ها؟ ضربه وفلت؟ الله لا يوفقه ان شاء الله. تعال مروان تعال. تسلم عم، تسلمون لان اخذتوا مروان للمستشفى وعالجتوه. تدلل عمو، بس فد شوي هم ودي للدكتور، غديه، جيب لي اكل. اي يدلل يدلل، شكرا عمو شكرا. اي تعال مروان تعال، على كيفك على كيفك على كيفك. هسه غير يقعد مروان حتى اعرف ايش صار وياه، شلون اندعم، منين هذا بالدراجه اللي دعمه وشرد، بلكي يعرفه، ايش وداه للشارع. إيه ها مروان. وين كرار؟ وين كرار؟ ها مروان، يمك يمك، انا كرار يمك يمك. كله بسببك صار فيها هيجي. شنو؟ بسببي؟ ليش؟ يعني قلت لك جيب لي كنتاكي وانت مستلم الراتب وما جبت لي، وانا ضجت وطلعت الشارع واندعمت. 20 50 75. ها كرار، استلمت الراتب؟ ايه استلمت. ايه بالعافية. يلا. نطلب له هديه ونطلب اكل واطلب له اي شيء يريده، اي انا على بالراتب اطلب اي شيء يريده. كنتاكي. اكل، وانا راح اظل اسوي نفسي لمدة اسبوع، اسوي نفسي مريض حتى كل يومين يجيب لنا اكل.